واش ما تقديش؟ شنو ما نقدش، ما كيبانليش كاع. انا دابا حيت دابا شفت في التليفون. السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير؟ ايوا نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم. كيف ما كتشوفوا حنايا راه حنا خارجين انا وسميه والوليدات. ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. المهم حنايا خارجين حنا في خريبكه، جينا حطنا مول الدار هي حدا ديك القاعة المغطاة فاش كيلعبوا الكره. هو بغى يلعب الكره صافي، وحنايا حنا خرجنا حتى نعاودو نتلاقاو حنا وياه من بعد. نوريو لكم شوية زعما حنا فين كاينين دابا. سميتو هاد الشارع ايمان، يلا الخريبكيه، انا ما عرفتش سميتو، شارع مولاي يوسف. انا راه واخا ضربه 5 سنين في خريبكه ما حافظاش الاسماء ديال الشوارع. هذا شارع مولاي يوسف ان شاء الله هيا، وغنوريو لكم باش معروفة خريبكه. هذا هو الشارع اللي معروفة به خريبكه، ياكي ديال المكانه. المهم البنات نديرو معكم جولة حتى نوصلوا للبلاصه لاش غاديين ليها ان شاء الله. راه لهيها قال لنا والو نوصلوا ان شاء الله. المهم انتم معنا البنات، ها هي المكان، هذا هو ال rond-point باش معروفة خريبكه المكانة. الساعة انا حاولت نقرب لكم، شفتوها راه مولفه كتكون شاعله، دابا كتبين فيها هي شاعله دابا عاد بانت ليا، او عاد بانوا ليا العقارب. كتخدم شوية كتبين شحال في الساعة ومن بعد كتكتب المدينه، اسم المدينة. زعما حنا قطعنا لهاد الشيء باش ان شاء الله نمشيو جهة المدينة ان شاء الله. درتها قد راسي، ما كناش ناويين على هذا الخروج بحال ما هكا. شوفوا باش جاية، ها غادا كنتمشى بالصباط ديال ال talon، وا ناري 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 ناري، عييت ضروني رجليا. شوفوا البنات دابا دخل عليك بالله كاين شي واحد كيمشي بهذا في مسافة شحال تقريبا ايمان؟ راه تمشيت راه بزاف. الناس اللي كيعرفوا خريبكه راه حنا من قاعة المغطاة فتنا المكانة دابا. حنا دابا غادي زعما. انا كنهار غير هضري. حنا دابا غادي القصريه ديال راه الشمس ضاربه فيك داكشي باش هبطت. غادي القصريه ديال الذهب باش نشري شي سميه شي. غتبرعنا اليوم غنتبرع ذهوبات. gourmette، bracelet. اللي بغى خاطرك، اللي بغى خاطرك، ما عنديش انا مشكل، اللي بغى خاطرك هدي واي كنضحكوا. المهم انا ما كنتش محمود ولدي يا سلسبيل. ها انتم البنات حنا دابا تحت القنطرة، غادي ندوزو دابا حداها تحت القنطره. شو هادو هما الرسومات، ما بقيتش عاقلة شكون هو ايمن اللي رسمهم، شنو سميتو؟ عاقلة ولكن كل حاجة شنو بحال هذيك فيها احمد شكرا. كل واحد وقيلا رسم حاجه. انا قولي شي ثلاثة ولا اربعة كل واحد. ايوا ضروري كيف ما كاين الصالح. الله يهديهم الله يهديهم. عرفتي راه كانوا هاد الحيوطه زوينين والرسم كان باين، ولكن الدراري الله يهديهم خربقوا هاد الشيء. عرفتي هادو غير ملي جيت انا هنا الخريبكه شي جوج د المرات كيتعاودوا يرسموا. كيتعاودوا. ايوا صافي البنات، جينا لهنايا احنا في ديك الجريدة اللي حدا البوسطه، احنا تما دخلنا نجلسوا شوية نرتاحوا وعاد نكملوا الطريق ديالنا. ها انتم ها. الله يا ربي، شوفوا البنات الصباط كي ولا خايف. ندير معاهم جولة حول ناس معاكم دوره كاملة. دوره كاملة كلشي على هذا الصباط حل فمو مسكين، وقلت دابا المشكلة كيعكلني. قلت لها سميه بغا ياكل. رجلي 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 ضروني، اش داني وشي صباط عالي، شو مسكين كي رديتو حالته. حيت هادشي البنات ما عوالينش عليه، كنا عوالين نمشيو بالطوموبيل ساعة عاوتاني قلت الايمان راه نتمشاو على رجلينا، وناسيه بلي راه دايرة الصباط عالي. انا قلت ليه، قال لي مصطفى مشى علينا الحال، قلت ليه صافي حنا غنمشيو ملي تسالي عيط عليا نجي نجيبك. قالت لك هي صافي خلينا نتمشاو، ها حنا نتمشاو. نسيت شنو لابسه. اي والله يصاوب، ماشي مشكل، فيها خير. المهم هنا البنات خدينا الكفتة ولهيها دجاج. اما المهم حاولت انها تنوع، تجيب جوج هكا جوج هكا، نتعشاو وديك الساعة غنرجع معكم ان شاء الله. يلا سير. تعالى، قالت لك تعالى. هي دابا راه بغات توري لبابا راه تعلمات. بلاتي شوفها بعدا طالعه هنايا. يلا سير ماما رضا، يلا سير سير، يلا سير. وعلى انت ما كتعرفيش؟ يلا سير. انا سير، انا تابع. انا تحبش بغات تزلق. أوه. ال pompiers. لا اجي هنا انت، حتى انت اجي اجي. مالك؟ والله ما بغات الخوافه، ما بغاتش. مالك؟ ارجعي ارجعي، زيدي زيدي، طلعي. هادي في هادي في هادي. يلا يلا زيدي، يلا حيدي صاحبتي منك الخوف، حيدي صاحبتي الخوف منك، زيدي يلا. مالكي؟ بحالك بحال اختك. يلا كوني قوية، يلا كوني بطلة، يلا زيدي، يلا يلا احنا نتسناوك هنايا. يلا اولي مالك، اولي مالك، يلا يلا صاحبتي، ويلا يلا راه الدراري بغاو يدوزو موراك. يلا سير. انت يسحبني واش انا غير بنتي. يلا صاحبتي شوفي اختك صغر منك. ويلي. يلا سير، عنقي برجليك برجليك برجليك. يلا شدي بيديك وتلوي رجليك فوق الحديد. يلا شدي بيدك وتلواي. ديريها، كنشد بيدي هنايا وكنديرها ونطلق. يلا يلا غير سيري واش نشدك. يلا صاحبتي، يلا يلا شدي برجلك، ديري برجلك بجوج، عنقي برجلك بجوج. يلا الرجل الاخرى، يلا. سلسبي ويا، وهادي ما بغاتش تا واحد الدري. اجي هبطي هنا. تا واحد الدري قال لي تا انا راه ما كنقدرش نهبط فيها، وكبار من الملك تا هو ما كيقدرش يهبط فيها. بان لي انا اللي غنطلع نجرب واش انا نقدر نهبط فيها ولا لا. يلا سلسبيل. اي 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 انت ها هاكي كيديروا الدراري. ها يلا بيلا، يلا وي بنتي، يلا سير. شوف لا لا وري لاختك، وري لاختك بعدا. يلا ديري انت باش تشوفك. شوفي اختك، ها شوفي شوفي اختك، ها هي ما كتلخصش ليه حتى كتجي هابطة. يلا بغات تقول بنا. شدي بيدك، شدي بيدك بجوج، شدي بيديك بجوج هكا مزيان. راه هما باش غتشدي راسك. يلا رمي رجلك، تعلقي فيها، تشدي فيها هكا بحال كيما كتشدو في رجل باباك، ما كتبقاوش تشدو فيه هو كيزيد بكم، هو بحال هكاك. يلا ثانية، يلا هزي الاخرى، رجلك الاخرى، جيب رجلك الاخرى، يلا جيب رجلك الاخرى، يلا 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 هكاك، يلا هبطي ما كانش وقع لك. حتى الهبطه عندها بشوية. تغوت عن اجي نشوفوا هذا وانت الزين. يلا سير. هذا كيضرب في التفاح، هذا كيهضم داكشي اللي كلا راه كيهضمو. تعشينا. كانت واش الصباط كي جا الايمان عطاتني صباطها. ها اش قلت يا مصطفى؟ انا راه قلت لمصطفى واش عندك شي صنداله ديال الميكا ديالك حاطها في الطوموبيل. شوفوا ايمان وانت راه دايرة التقاصر. انا راه ما بقيتش قاده نلبس الصباط، راه صافي ما بقيتش قاده نلبس الصباط. شحال انت الصباط ما قديتش. يلا سير. قالت لي ديك القضية ديال جاي عاون في قبابا. يلا سير. والله ما قاده نزيد به، وحق الله ما قديت. يلا مالك ولا راه بقى كيتسنى ما عرفت فين زاد. ما عرفت فين كاين هو. وصافي وشوية بان ليا حتى جينا خارجين. وانا نقول لي راه هو راه رجع للبريصه ديالو. صافي هو يقول لي، قلت لي واش تقدر تجيبهم بثلاثه؟ قال لي اه. صافي وجيت بحالي. بقيت ما تركب جوج عينات سميه. هو تمشات لينا شوية بال talon وهي تعيا. ها دابا انت كنت ال talon، وال talon ماشي ال talon، ال talon ما داخلش، الصباط ما داخلش وماشي قدي. ديري بحال لابسه صنداله ديال ال talon، الصنداله. انا بعدا اصلا حتى ركبتي كتوجعني حيت كنلبس شي حاجة عادي، والله الا كتوجعني ركبتي واخا تكون كاع حتى ديالي. ايوا الله يستر. كنلبس صافي. داك الصباط. الله يدير شي تاويل الخير. كتمشى لي شوية كتبقى توجعني. توجعني ركبتي. ايوا المهم البنات، خرجنا سالات ياك سميه؟ اه خرجنا وختمناها بقهيوه. ها هي. شنو كنهضر؟ هاني اللور هاني كوسطا هاني اللور هاني شتوني. ايوا انا حدا المهم وليداتي. بس حدا ولادك. ودي. ايوا المهم، دابا حنا سالينا وغادي ندوزو عند واحد السيدة قدم مصطفى واحد الغرض ونمشيو ان شاء الله يا ربي للدار. المهم في الختام ديال الفيديو بغيت نقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا لكم على les commentaires ديالكم الزوينين وعلى الدعوات ديالكم. وكنتمنى مالك انت كتشوفونا واش عمرك شتي العيالات راكبين على بنادم كيف تلقى عينيه محنزز. قلت لكم البنات، كنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى les commentaires ديالكم الزوينين، على الدعوات ديالكم وعلى كل واحد كيتمنى لنا الخير. فشكرا لكم كاملين بدون استثناء، وبالفضل ديالكم بعد الله سبحانه وتعالى باش وصلنا لهذا الشيء. فاللهم لك الحمد ولك الشكر. مزيد من العطاء ان شاء الله يا ربي، ونتمناو الخير القدام. المهم، نتمنى الفيديو يعجبكم. المهم خرجنا وليداتنا شوية وهذا لعبوا شي شويه. اي ولكن ما داكشي اللي قسم الله ورزقنا. الحمد لله ما قلناش لهم بمن تلاقينا. علاش؟ قولي غير قولي. غير قولي. المهم، نسينا ما قلناش لكم، ملي كنا خارجين. شوف مصطفى اش غادي يعرف بمن تلاقينا. بمن قولي ليه البلاصة بعدا بالضبط فين كاينه؟ في دار الثقافه. اللي كاينه في شارع مولاي يوسف. تلاقينا مع واحد جوج فنانات. انت قربتي ليه دغيا. انا فنانات خلاص تكون بوطاجوت. لا ماشي بوطاجوت داز بعدا. لا ماشي الزعيمي. لا ماشي الزعيمي. لا ماشي الزعيمي. لا يلا وزيد وفي الواقع احسن. كتبان cute. في الواقع كتبان صغيرة وكتبان المهم في الواقع ماشي بحال علاش الادوار اللي كتمثل كيعطيوها دور كبير، كيكبروها فهمت. سليماني؟ لا ماشي زهور السليماني لا. وهي الحقيقة واحد الفنانة، هذيك الفنانة سميه الحقيقة عزيزه عليا، حتى الاخرى حتى هي عزيزه عليا، ولكن حتى هي زعما زوينة، ولكن انا حقا اللي ضربت فيها عيني الاولى هي ايمان اللي شافتهم. انا دزت من مورا ال car فاش نزلوا هما، دزت انا من مورا ال car بال poussette. ايمان اللي قالت بلاتي نشوف شنو كاين، وهي اللي جات قالت لي شكون كاين شكون كاين، ومشينا وتصورنا معاهم. ما لقيتيش مصطفى. ايوا ولا قلت لك بنات لاله منانه. شكون اللي غتختار فيهم؟ هذيك المخرجة اقريو. لا ماشي سامية اقريو. لا ماشي سامية اقريو. لا ماشي سامية اقريو. ما كنعرفش سميتهم هذوك الاخرين. يلا قولها، حنا عطيناك كاينه في بنات لاله منانه. قول انت الدور. السميات ديالهم. ما عرفتيش السميات. سميتو ديك اللي كنقول لكم كتشبه على رشيده. هي هذيك. المهم السعديه ازكون. ما كنعرفش سميتها. السعديه ازكون. والاخرى عرفتي سميتها؟ لا مشات لي سميتها. الاخرى عرفنا الوجه ولكن السمية مشات لينا، ولكن نقلب عليها في جوجل ونكتب لكم شنو الاسم ديالها. ولكن زعما حتى الا كانوا ما تعرفت تطيح في يديهم هذا الفيديو. كنشكرهم بزاف بزاف الحقيقة، من الفنانة المتواضعين، يعني مساكن وقفوا وكيتصوروا مع كل شيء، كيديروا الخطر لكل شيء، يعني ماشي زعما من داك الناس اللي غتوقف مثلا يحسوا براسهم زعما وما يعطيوش القيمة. الجمهور ديالهم. لا لا، واقفين مساكن وكيتصوروا، كلشي كيعطيوها الخاطر، حتى اللي هكا بعيد كيقولوا ليه هكا واش زعما بغيتي تتصور باش يتصوروا معاه، حيت كاين اللي كيحشم ما يقدرش يزعم. بحال دابا انايا واخا شفتهم ما زعمتش، فهمتي، ما زعمتش نمشي نهضر معاها. ولا في الاول حتى انا مشات ليا السمية ديال السعديه ازكون، قلت لها انت بقيت تفكري معايا، عاد لقينا السمية صافي وقربنا حداهم وتصورنا معاهم. ايوا هذا ما كان. المهم سبحان الله العظيم، كيكون الواحد كتشوفيه في التصوير حاجة ولكن في الواقع حاجة اخرى. حاجة اخرى. بصح. ايوا المهم كنشكركم بزاف في نهاية الفيديو، شكرا لكم بزاف وحتى الفيديو جديد ان شاء الله. دير bye bye يا سلسبيل. صحيح، بغيت تقول سميه، بقيت كندير انا bye bye. عرفتي راه كنعطيهم بغاو الكشكوشه ديال القهوه. انا عزيزه عليا. هي اللي كنعطي دابا لمحمود. بغا هو غير الكشكوشه. يلا الى اللقاء. يلا الله يعاون، بسلامه.